شاء الله في هذه الصبيحة المباركة نستأنف درسنا. فنحن الآن لازلنا في باب المشاركة، أليس كذلك؟ بلى. باب المشاركة. وأين وصلنا في ذلك الباب؟ أخذنا المسألة الثانية، الخلاف في هذا الباب. أين وصلنا في باب المشاركة؟ من تذكرنا؟ الآن في مسألة الأولى. لازلنا في المسألة الأولى. نعم. طيب لا بس نأخذ المسألة الأولى. Ada yang punya kitab PDF-nya ini supaya satu mungkin yang bisa share atau masing-masing pegang muqarrar. Ma huwa al-afdal 'indakum? Ana pakai PDF Ustazah. طيب أنا عندي الكتاب PDF ولكن ليس موجود هنا الآن. طيب ماذا أفضل والأحسن عندكم؟ أحسن نرى في شاشة أستاذة. طيب تفضلي. كيف موجودة في شاشة؟ نعم. الآن في باب المشاركة المسألة الأولى.
طيب فلتقرأ واحدة المسألة الأولى. اقرأي. أو لا بس نبدأ درسنا ونأخذ المسألة الأولى من باب المشاركة. قال المؤلف رحمه الله في بيان الضابط المشترك أو مشتركة ومحترزاته. أما ضابطها أخذنا هذا أو بقي أن نراجع أو لم نأخذ شيئا؟ لم نأخذ شيء. قرأنا المقدمة فقط. نعم أستاذ. إذن في فصل آخر. طيب فالمشركة أيتها الأخوات لها ضابط، معناه أن ليست جميع المسائل الفرعية يدخل في هذا، لأن المشاركة له ضابط أو له أركان. وما ضابطها؟ فهو أن يوجد في المسألة زوج وذات السدس من أم أو جدة وإخوة لأم 2 فأكثر وأخ شقيق فأكثر، سواء كانوا ذكورا أم ذكورا وإناثا. هذا هو ضابط المشاركة. إذن متى يقال أن تلك المسألة من مسائل مشتركة أو مشاركة؟ إذا كانت في المسألة زوج وذات السدس، إما الأم أو إما الجدة، وإخوة لأم 2 فأكثر. لاحظ هذا، إخوة لأم 2 فأكثر، إذن ليس أخ لأم، إخوة لأم أي جمع من الإخوة لأم. أما إذا كان عدد واحد يعني أخ لأم أو ولد لأم فقط فلا يدخل في هذه المسألة. نريد هنا جمع من إخوة لأم 2 فأكثر وأخ فأكثر. أما الشقيق إذا كان العدد واحد فيدخل في هذه المسألة، أخ شقيق فأكثر، سواء di akun syakik ini apakah semuanya laki-laki atau gabungan antara laki-laki dengan perempuan. Sawa'un kanu dzukuran am dzukuran wa inasan. Fahimna min ahada aydan akhun syakik la inasan mahdhan. La inasan mahdhan wa laysu ikhwa minal ab. Jadi kalau dikatakan satu orang saudara kandung atau lebih dari itu, entah semuanya laki-laki atau gabungan antara laki-laki dan perempuan. Jadi dipahami di sini la inasan mahdhan. Jadi kalau semuanya syaqiqat, hal yadkhul fi hadhihi masalah? La inasan mahdhan wa laysu ikhwa minal ab. Jadi kalau saudara sebapak juga tidak masuk dalam dhabitul musyarrakah. Li'anna al-murad huna asy-syaqiq. الشقيق ذو القرابتين أو من جهتين أو من أصلين من جهة الأب وأم. فلا بد لهذه المسألة من هذه الأركان الأربعة، فإن اختل واحد منها لم تكن مشتركة. ومن هنا يأتي بيان المحترزات وهي طيب هذا هو ضابط المشاركة. أو في كتاب آخر سمي بأركان، أركان المشاركة. ما محترزاته؟ الأول لو لم يكن فيها زوج، لو لم يكن فيها زوج أو لم يكن فيها أم أو جدة أو كان فيها أقل من 2 من ولد الأم لم يكن فيها تشريك، لأنه يبقى فيها بعد الفروض بقية للأشقاء. هذا واضح؟
Misalnya, law lam yakun fi tilkal mas'alah zawjun. أو لم يكن فيها أم أو جدة، يعني المهم ذات السدس، أو كان فيها ولد الأم ولكن أقل من 2، فربما واحد ولد الأم أو أخ لأم واحد، فنقول لم يكن فيها تشريك لأنه يبقى فيها بعد الفروض بقية للأشقاء. هذا وضع يا أخوات. ماذا قلنا؟ ما هو المشركة؟ اشتراك الأشقاء. ماذا فهمتم؟ ما هو المشتركة أو مشتركة؟ يعني أخ شقيق يشترك مع الإخوة لأم في الثلث. أخ شقيق يشترك مع الإخوة لأم في الثلث. Jadi أخ لأم أو إخوة لأم bagiannya sepertiga. Fal ashiqa yusharikuna ikhwa li'um fi hadal wa huwa sulus. Nah, yang termasuk pengecualian di sini, falizalika yuqalu huna fi an-naqtatil ula law lam yakun fiha zawj. Ya, sekiranya dalam masalah itu tidak ada zauj, atau anggaplah tidak ada atau jaddah, atau kana fiha aqall min 2 min waladil ada saudara seibu tapi hanya satu. Limadha li'anna min dhabitil musyarrakah nuridu jama' min ikhwa li laysa wahidan. Tapi sekiranya hanya satu di situ, lam yakun fiha tasyrik. Ini muhtarazat, tidak masuk ke dalam dhabit mushtarakah. Limadha lam yakun fiha tasyrik? Li'annahu yabqa fiha ba'da al-furud baqiyatun lil ashiqa. Karena kalau hanya satu waladul bukan jama', maka masih ada harta yang tersisa. Harta yang tersisa itu untuk siapa? Tentu saja untuk al-asabah. Faman hiya al-asabah fi hadhihi al-mas'alah al-ashiqa. Al-ashiqa. Falidzalika lam yahsul at-tasyrik. Ashiqa tidak bisa yusyariku ikhwalihum fi sulus karena dia tetap punya bagian tersendiri. Hada idza kana waladul wahidan. Wadih ya akhwat? لعله واضح جيد. ثم الثاني لو كان بدل الأشقاء إخوة لآب أو إخوة وأخوات لآب لسقطوا لاستغراق الفروض التاركة وعدم مشاركتهم في الأم للإخوة لأم. هذا واضح أيضا. لو كان بدل الأشقاء إخوة لآب, misalnya dalam masalah itu laisa hunaka asyqa, tapi yang ada hanya ikhwa li'ab atau ikhwa wa akhwat li'ab. Lasaqatu, limadha yasqutun? Listighraqil furud at-tarikah wa adam musyarakatuhum fil lil ikhwa li Misalnya dalam masalah itu bukan asyqa, tapi yang ada hanya ikhwa li'ab atau ikhwa wa akhwat li'ab. Maka otomatis mereka terhalangi dari tidak mendapatkan apa-apa. Tidak mendapatkan apa-apa. Kenapa? Listighraqil furud at-tarikah. Yani haulai ashabul furud istaghraku au akhadhu jami' at-tarikah. Maka ikhwa li'ab tidak mendapatkan apa-apa, tidak sebagaimana asyiqa. Naqul fil asyiqa, sekalipun ashabul furud istaghraku jami' at-tarikah, walakin al-ikhwa al-asyiqa yusharikuna ikhwa li'um fi thuluth. ولكن الموجود هنا إخوة لأب وليس الأشقاء فإخوة لأب لا يستطيع أن يشارك الإخوة لأم في الثلث. Jadi kalau sekiranya asyiqa diganti dengan ikhwa li'ab, tidak lam yahsul at-tasyrik. Tidak ada tasyrik karena ikhwa li'um atau ikhwa li'ab berbeda dengan asyiqa. فلذلك يقال هنا وعدم مشاركتهم في lil ikhwati li'um. ثم الثالث من محترزات هذه المسألة لو كان بدل الأشقاء شقيقة أو أخت لأب أو أختان شقيقتان أو أختان لأب علت المسألة بالنصف أو الثلثين ولم يحصل فيها تشريك. طيب هذا بيان ضابط المشتركة ومحترزاتها.
فالخلاصة من المسألة الأولى يا أخواتي العزيزات، يعني مسألة المشاركة هي مسألة قضى فيها عمر بن الخطاب رضي الله عنه بقضاءين. سوف نأخذ هذه القولين من قولي عمر. وأيضا أخذنا قبل قليل أركان هذه المسألة. ما هي أركانها؟ الأول الزوج. انتبهوا هنا، الزوج لا الزوجة، يعني من ضابط المشتركة الزوج لا الزوجة. ثم من؟ ذات السدس، الأم أو جدة فأكثر. وأيضا إخوة لأم، يعني بذلك عدد من ولد الأم مطلقا، عدد من ولد الأم مطلقا 2 فأكثر. ثم الرابع أخ شقيق أو أخ من الأبوين أو عدد منهم، maknanya satu bisa lebih dari itu. أخ شقيق أو عدد منهم نقول لا إناثا محضا وليسوا إخوة من الأب، ذكور أو ذكور وإناثا. هذا واضح ضابطها. طيب الآن نأخذ المسألة الثانية. هذا واضح. المسألة الأولى ضابط المشتركة. في جواب أو هناك من لم تفهم بعد؟ طيب الآن نأتي إلى المسألة الثانية. من فضلك هل يمكن أن تقرأ واحدة منكم؟ أنا أستاذة. تفضلي. قال المؤلف رحمه الله: ذكر مذاهب العلماء في حكم توارث الأخوة الأشقاء في مشاركة وتوجيه كل مذهب مع الترجيح. الخلاف في هذه المسألة قديم، وقد عرضت على أمير المؤمنين عمر بن الخطاب مرتين فكان له فيها رأيان أخذ بكل واحد منهما طائفة من العلماء، فصار لهم فيها قولان. القول الأول أن الإخوة الأشقاء يسقطون لاستغراق الفروض للتركة، وهي النصف للزوجة والسدس لأم أو الجدة والثالث للإخوة للأم. وهذا هو القضاء الأول لعمرو فيها، وهو قول الحنابلة والحنفية. ووجهوا هذه القول أن الأصل في عاصب سقوطه عند استغراق الفروض للتركة، وقد استغرقت هنا. والإخوة الأشقاء عصبة، فينطبق عليهم قول الرسول صلى الله عليه وسلم:
ألحق ألحق الفرائض بأهلها فما بقى فلأولى رجل ذكر فإنا إذا ألحقنا الفرائض بأهلها في مسألتان هذه لم يبقى لأشقاء شيء. طيب، هذا هو القول الأول من قولي عمر بن الخطاب رضي الله عنه. فلذلك أخذنا هذا في اللقاء السابق. هذه المسألة سميت أيضا بمسألة عمرية. لماذا سميت بالعمرية؟ لأن أول من يقضي في هذه المسألة هو عمر بن الخطاب. والمشهور أن لعمر له رأيان أو له قولان. القول الأول، قبل ذلك قال المؤلف هنا ذكر مذاهب العلماء في حكم توريث الإخوة الأشقاء في المشاركة وتوجيه كل مذهب مع الترجيح. والخلاف في هذه المسألة قديم، فيه خلاف شديد. وقد عرضت على أمير المؤمنين عمر بن الخطاب مرتين. عرضت هذه المسألة على عمر مرتين، فكان له فيها رأيان، أخذ بكل واحد منهما طائفة من العلماء فصار لهم فيها قولان، لكل قول له طائفة. فالمشهور أن القول الأول ذهب به الحنابلة والحنفية بقول عدم تشريك الأشقاء مع إخوة لأم. والقول الثاني ذهب به الشافعية والمالكية باشتراك الأشقاء مع إخوة لأم في الثلث. طيب، نأخذ القول الأول أن الإخوة الأشقاء يسقطون لاستغراق الفروض للتركة. القول الأول عدم تشريك الأشقاء مع إخوة لأم. لماذا؟ لاستغراق الفروض التركة. أصحاب الفروض أخذوا جميع التركة ولا شيء للأشقاء، فالأشقاء لا يجوز أن يشتركوا مع الإخوة لأم، أو لا يجوز لهم أن يشاركوا إخوة لأم في فرضهم، وهي النصف للزوج والثلث للأم أو الجدة والثلث للإخوة لأم. وهذا هو القضاء الأول لعمر فيها، وهو قول الحنابلة والحنفية. طيب، فقضى عمر بن الخطاب للزوج بالنصف وللأم أو الجدة السدس وولد الأم بالثلث وهو الباقي من التركة. ثم حرم الإخوة الأشقاء عملا بقول الرسول صلى الله عليه وسلم ألحق الفرائض بأهلها فما بقي فهو لأولى رجل ذكر. وعلى هذا يسقط العصبة عند استغراق الفروض التركة. هذا وجه هذا القول. نعيد وجه هذا القول أن الأصل في الآصب سقوطه عند استغراق الفروض للتركة وقد استغرقت هنا. هل فعلا أن التركة استغرقت في هذه المسألة حتى لا شيء للأشقاء لأنه آصب؟ ما وجه هذا القول؟ وجه هذا القول أن الأصل في الآصب سقوطه عند استغراق الفروض للتركة وقد استغرقت هنا، والإخوة الأشقاء عصبة، فينطبق عليهم قول الرسول صلى الله عليه وسلم ألحق الفرائض بأهلها فما بقي فلأولى رجل ذكر. فإن إذا ألحقنا الفرائض بأهلها في مسألتنا هذه لم يبق للأشقاء شيء. واضح هذا أخوات؟ الورثة في هذه المسألة زوج ثم من؟
أم أو جدة، ثم إخوة لأم، ثم أشقاء. فنؤتي للزوج النصف طبعا بعدم وجود فرع وارث، يعني للزوج النصف، ثم للأم أو الجدة نؤتيها السدس، الباقي الثلث. فنؤتي كم؟ جمع من الإخوة لأم أو إخوة لأم يرثون الثلث. هل انتهى المال؟ السؤال: استغرقت التركة؟ Seperdua tambah seperenam tambah sepertiga. Intahal mal, alaysa kadzalik? Wala. طيب. فمع أن هناك الوارث، مع أن هناك الباقي من الورثة، من هو الأشقاء؟ Masih ada satu orang ahli waris, sementara harta warisan sudah habis. Kemana sampai dia habis? Akhadhu jami' ashabul furud. Jadi semua ashabul furud tadi, az-zawj, ikhwa li wal jadda awil sudah mengambil bagiannya. ولذلك يقول هنا استغرقت التركة أو انتهى المال. itu adalah asabah. فالأصل ماذا؟ الأصل في الأصل سقوطه عند استغراق الفروض للتركة. Jadi asalnya al-asabah itu tidak mendapatkan apa-apa kalau ashabul furud sudah mengambil semua harta. Sementara ikhwa asyiqa asabah. Fal ikhwatul asyiqa asabah fayantabiqu alaihim qaulu Rasul alhiqul faraid bi ahliha. Jadi fama baqiya, kalau memang ada yang tersisa fali aula rajulin zakar, maka yang dimaksud di sini adalah asib. Tapi karena tidak ada yang tersisa, maka asyiqa tidak mendapatkan apa-apa. Alhiqul faraid bi ahliha fama baqiya fali aula rajulin zakarin. Fama baqiya atau fama abqat yadullu ala annahu idza lam yabqa syai'un yasqut. Ila huna wadih? Wadih. Alhamdulillah. وأخذ بهذا القول الحنابلة والحنفية. طيب نأتي للقول الثاني. ما هو القول الأول؟ عدم التشريك أو تشريك؟ عدم التشريك. طيب عدم التشريك، ما وجه ذلك القول؟ Kenapa ikhwah asyiqa tidak boleh diikut, tidak boleh la yusyarikul ikhwah li لأن الأصل في الآسف سقوطه عند استدراك الفروض. طيب والأشقاء أصبة، والأشقاء أصبة. ألا نأتي للقول الثاني؟ تفضلي. اقرأ يا قارئة. القول الثاني أن الإخوة الأشقاء يشاركون الإخوة لأم في الثلث ويأخذون حكمهم في تسوية بين الذكر هم ذكرهم وأناسهم وهذا بين ذكرهم وأنثاهم. بين ذكرهم وأنثاهم وهذا هو القضاء الأخير لعمر وبه أخذ الشافعية والمالكية ووجه هذه القول هو القياس على الأخ لأم إذا كان ابن عم وسقط حظه بالتعصيب فإنه يرث بقرابة. نعم. فإنه يرث بقرابة الأم. فكذلك الشقيق هنا لما سقط حظه بالتعصيب لاستغراق الفروض التركة ورث بقرابة الأم لأنه يشارك الإخوة لأم في الحرم.
التي التي انتبه ليس في الحرم في الرحم. في الرحم التي ورثوا بها الخردة. الخطأ في القراءة قد يؤدي إلى الخطأ في الفهم أو في المعنى. التي ورث فيها الفرد فلا يجوز أن يرث ولد الأم ويسقط ولد الأم والأب، وكان الأب لما شارك الأم في موجب الإرث موجب الإرث وهو الوالد وهو الولادة لم يجوز أن ترك الأم ويسقط الأب. طيب فهمتي ماذا قرأتي؟ الأخوات فهمت؟ لا. نعم. طيب القول الأول القول بعدم تشريك الأشقاء مع إخوة لأم في الثلث، أما القول الثاني طبعا عكسه، الإخوة الأشقاء يشاركون الإخوة لأم في الثلث ويأخذون حكمهم في التسوية بين ذكرهم وأنثاهم، وهذا هو القضاء الأخير لعمر وبه أخذ الشافعية والمالكية. طيب قلنا في البداية لما جاء إلى عمر عرضت هذه المسألة إلى عمر في البداية ماذا قضى؟ عمر يؤتي الإخوة لأم الثلث وحرم الأشقاء من الإرث أو لا شيء للأشقاء، هذا هو القضاء الأول. ثم بعد عام من القضاء الأول تكررت هذه المسألة فكان عمر رضي الله عنه حكم بما حكم سابقا. ماذا يحكم في السابق؟ يعني تحريم الأشقاء من الإرث، ولكن جاء إلى عمر هؤلاء الأشقاء فماذا يقول؟ قال لعمر ألسنا جميعا إخوة الميت من الأم؟ ألسنا جميعا إخوة الميت من الأم؟ وذكر أيضا أنهم يقول اجعل أبانا حجرا في اليم. ألسنا أبناء أم واحدة؟ فلذلك سميت هذه المسألة حجارية أو يمية أو حمارية كذلك، أو قالوا حب أنه كان حمارا. ألسنا أبناء أم واحدة؟ Jadi seakan-akan mereka protes. Mungkin saja bapaknya adalah himar, anggaplah misalnya bapaknya himar, atau bapaknya adalah batu. Walakin alasna abna min ummin wahidah, ini kata asyqa, bukankah kami ini bersama dengan ikhwal li'um berasal dari ibu yang sama? Kenapa ikhwal li'um mendapatkan sepertiga sementara kami tidak? Kira-kira seperti itu nada protesnya. Alasna abna min ummin wahidah. هكذا يقولون لعمر. فماذا قال عمر؟ هذا هو القضاء الثاني، ذاك الثلث بينكم بالسوية اشتركوا فيه، أنتم يا أشقاء اشتركوا مع إخوة لأم في الثلث، ولهذا سميت المشركة أو مشتركة. ما وجه هذا القول؟ قلنا في القول الأول وجه ذلك القول أن الأصل في الآصف سقوطه عند استقراء الفروض التاركة. أما القول الثاني ما وجهه؟ القياس. قياس ماذا على ماذا؟ قياس على أخ الأم إذا كان ابن عم. Jadi kasus ini الإخوة الأشقاء مع إخوة لأم يقاس على أخ لأم إذا كان ابن عم. هل يقع هذا؟ هناك شخص هو أخ لأم وفي نفس الوقت هو ابن عم كذلك، تصورتن؟ كيف يكون هذا الشخص؟ Di satu sisi هو أخ لأم، di sisi yang lain هو ابن عم، وهذا شخص واحد.
هل يمكن أن يحصل بمثل هذا؟ من تصور لنا؟ Ini satu orang yang sama, tapi dia bagi kita adalah saudara seibu sekaligus anak paman. كيف يكون؟ فمسألتنا هذه مسألة الأشقاء وإخوة الأم يقاس على هذا. Dikiaskan ke sini. قال المؤلف قياس على أخ لأم إذا كان ابن عم وسقط حظه بالتأصيل. يعني ابن عم هذا سقط حظه بالتأصيل لأنه عصبة، ولكن فإنه يرث بقرابة الأم. Jadi sekalipun إذا سقط حظ ابن عم لأنه عصبة يرث من ناحية أخرى. لماذا يرث؟ من جهة الأم بقرابة الأم لأنه أخ لأم. Maksudnya seperti ini. Kalau dia tidak mendapatkan apa-apa karena posisinya sebagai asabah, ibnu am, hiya asabah, alaysa kadzalik? Min al-usubah. Misalnya la yarisu syai'an li'annahu asib. Tapi dia bisa mewarisi dari sisi yang lain. Dilihat dari posisinya karena dia adalah saudara seibu, qarabatil um. Nah, seperti inilah sebenarnya ikhwa asyiqa ma ikhwa li فلكن السؤال أولا هل يقع هذا؟ هناك شخص أخ لأم وهو كذلك ابن عم، كيف يكون؟ هل واحد يتصور لنا؟ أو مثلا هناك أم، ليس زوجة، هناك زوجة مات زوجها، له ولد، فبعد وفاة زوجها تزوجت تلك المرأة برجل آخر، نسميه بالرجل الثاني مثلا. فهذا الرجل الثاني أخ من الزوج الأول الذي مات. واضح؟ لما أنا أكرر. هناك امرأة مات زوجها، من يموت؟ زوج. طيب. الذي يموت زوج وليس قط. مات الزوج فتزوجت تلك المرأة ثانية، تزوجت مرة ثانية برجل آخر، وهذا الرجل الثاني أي زوجها الثاني أخ من الزوج الأول. واضح؟ ثم من هذا الزواج ولدت ابن ولد. هذا الزواج واضح هذا؟ تلك الامرأة لها ولد من زوجه أو من زوجها الأول، ولها ولد من زوجها الثاني. الولد من زواجها الثاني هو أخ لأم بالنسبة للولد من زوجه الأول، وابن عم بالنسبة للولد من زوجها الأول. نترجم للغة الأندونيسية. أو واضح؟ Jadi anak yang lahir dari pernikahan kedua itu, dia adalah saudara seibu. Alaysa kadzalik? Saudara seibu. Yang beda tadi bapaknya kan, bapaknya sudah meninggal, ibunya menikah dengan laki-laki yang lain. Tapi laki-laki itu adalah omnya atau pamannya, saudara bapaknya. Jadi anak yang lahir dari pernikahan kedua ibunya itu
adalah saudara si ibu baginya sekaligus sebagai sepupu. Karena suami kedua ibunya adalah pamannya. Azunhu wadih. نعم واضح. يقاس هذه المسألة بمسألتنا هنا. فكذلك الشقيق هنا لما سقط حظه بالتأصيل لاستغراق الفروض التاركة ورث بقرابة الأم لأنه يشارك الإخوة لأم في الرحم التي ورثوا بها الفرد. فلا يجوز أن يرث ولد الأم ويسقط ولد الأم والأب. Nah, sama dengan kasus di sini. Bagaimana bisa asyiqa yaskutuna an irsihim sementara ikhwa li'um mendapat sepertiga. Wa idza qulna aw wa in qulna saqata hadza asyiqa bitasib. Ya, sekalipun kita mengatakan hada naqbal anna al-asyiqa saqata hadzahu bitasib. Kama huwa al-madhkur fil qawl tsani. Jadi kita terima kalau sebenarnya asyiqa itu sudah tidak punya bagian. Kenapa? Karena ashabul furud sudah mengambil semua harta. Maka asyiqa tidak punya bagian likaunihim asabah. Likaunihim asabah. Tetapi dia bisa saja mewarisi dari jiha ukhra. Dari mana itu? Biqarabatil Jadi kita terima kalau sebenarnya bagiannya sudah tidak ada. Ini kalau dilihat dari sisi bahwa dia adalah asabah. Tapi kalau dilihat dari sisi qarabatul dia punya hubungan dengan ikhwali Apa bentuk alaqahnya? Mereka berasal dari ibu yang sama. Falidzalika warasu asyqa biqarabatil li'annahu yusyarikul ikhwali fi rahim. Nah, mereka berasal dari rahim yang sama, maka seharusnya asyiqa juga mendapat bagian sebagaimana ikhwali mendapatkan bagian sepertiga. Fala yajuz an yarisa waladul yasqutu waladul ab wal Sepertinya tidak logis kalau ikhwa li'um yang hanya berasal dari satu jiha mendapatkan sepertiga, sementara asyiqa yang berasal dari dua jiha min jihatil ab wal itu tidak mendapatkan apa-apa. Jadi harusnya al-asyiqa yusyarikun al-ikhwa li'um fi thuluts li'annahum min ummin wahidah. Li'annahum min ummin wahidah. Wa kal ab lamma syaraka al-um fi mujibil irsi wa huwa al-wilada. لم يجوز أن ترث الأم ويسقط الأب. طيب هذا القياس الثاني. طيب واضح هذا القياس؟ وما الراجح عندكم؟ القول بالتشريك أو القول بعدم التشريك؟ بالتشريك. معك إخوة لأم؟ طيب إذن صورة المشركة وجود الزوج وأم أو جدة فأكثر ثم عدد من الإخوة لأم وشقيق فأكثر أو شقيقة فأكثر مع شقيق فأكثر. فماذا قضاء عمر الأول؟ لزوج النصف لأم السدس إخوة لأم الثلث ولا شيء للأشقاء. وبه أخذ الحنابلة والحنفية. وقضاء عمر الثاني يؤتي للزوج النصف يؤتي للأم أو الجدة فأكثر السدس ثم إخوة لأم والأشقاء يؤتيهم الثلث بالسوية وبه أخذ المالكية والشافعية. فنقول الملاحظة هنا ليس للمشركة صورة غير هذه الصورة. ليس للمشركة صورة غير هذه الصورة. طيب قبل أن نأخذ الترجيح أضرب لكم مثالا آخر الجميع تلاحظ وتسمعنا جيدا. مثلا مات شخص عن زوج وأم
وإخوة لأم وشقيقة، هل هذا يعتبر من صور مشركة؟ أكرر، مات عن زوج وأم وإخوة لأم وشقيقة. هذه الصورة من صور المشركة. نعم. نعم، اسمع جيدا، زوج، أم، إخوة لأم وشقيقة. شقيقة لا. لا. طيب، ليست من صورة المشركة، لماذا؟ هذا إناث. الشقيق هذا أنثى، وعلمنا من ضبط المشركة شقيق فأكثر، سواء كانوا ذكورا أو ذكورا وإناثا ولا إناثا محضا، وهنا إناث محضا شقيقة، فهذا ليس من مسائل المشركة. فنعطي للزوج كم إذن؟ الزوج النصف وأم الثلث وإخوة لأم الثلث والشقيق النصف. ليس هناك تشريك، ليس هناك تشريك. ثم مسألة أخرى، مثلا مات عن زوج وجدة وإخوة لأم وشقائق، هل هذا صورة المشركة؟ أنا أعيد، زوج، جدة، إخوة لأم وشقائق. نعم. نعم. نعم أو لا؟ وهناك من يقول نعم والآخر يقول لا، لماذا يختلفون؟ لا. لماذا لا؟ أجيبي. شقائق. شقيقة. لماذا لا؟ زوج، جدة، إخوة لأم وشقائق. لأن الشقائق موجودة. نعم، ماذا بالشقائق؟ أو كم نسيب لواحد؟ كم نعطي للزوج؟ نصف. نصف للجدة. جيد. للجد أو للجدة سدس. سدس. جاء من الإخوة لأم. الثلث. الثلث. نعم، وإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث. الإخوة لأم في الثلث، هو من أصحاب الفروض فله فرض خاص. كم للشقائق؟ هل يشارك إخوة لأم في الثلث؟ لا. لا. طيب إذن كم لها؟ لو قلنا لا، كم للشقائق؟ الثلثان. الثلثان، فهذا ليس من صورة المشركة. أنا أعطيكم صورة أخرى حتى تفهمنا جيدا. هذا عزيزة، سلمياتي، من أيضا؟ كارنيسة، كارنيا، أستاذة وديتا. هم تتصل بي. تجتمعين في مكان واحد؟ لا. باتصال. نعم أستاذة. عبر اتصال بالهاتف. لماذا أستاذة؟ لماذا بوسيلة الاتصال؟ لأن الشبكة. من أنت؟ عزيزة أستاذة. عزيزة. طب أجيبي يا عزيزة. مثلا مات شخص عن زوج وأم وإخوة لأم وأخ لأب، هل هذا من صور المشاركة؟
mata zaujin wa المهم هكذا الترتيب. لا لا يدخل في المشتركة طيب لماذا؟ لأن إخوة لأب لأن وجود إخوة لأب طيب أخ لأب فهذا ليس ضابط المشركة. كم نؤتي للزوج إذن؟ زوج نصف الأم أم سدس إخوة لأم إخوة لأم سدس إخوة لأم جمع من إخوة لأم ثلث ثلث. وكم لأخ لأب؟ الباقي عصابة صحيح. إخوة لأب المسألة دي أخذت الأم السدس، أخذت الإخوة الأم الثلث، فانتهى المال. استغرق الشركة. فنقول لا شيء لأخ لأب karena sudah habis hartanya. Makanya di sini kenapa dikatakan musyarakah? Karena harta sudah habis terbagi, sementara asyiqa masih ada. Fasual, hal ikhwa asyiqa yusharikuna ikhwa li'um au adam at-tashrik. Dan huna intahal mal, fala syai' li akhin li'ab. Walakinna naqul anna hadhihi al-mas'ala laysa min suwaril musyarakah. Limadha? Li'anna akh li'ab la yajuzu an yushariku ikhwa li'um. Tidak seperti asyiqa ala qawlin fiha. Wadi ya Aziza? نعم يا أستاذة مثال آخر أو مسألة أخرى مات عن زوج وجدة وإخوة لأم وأخت لآب هل هذا من صور المشاركة؟ نعم يا عفيفة. نعم أستاذة. عفوا أستاذة، الصوت غير واضح. طيب حنيفة موجودة؟ طيب أنا أريد أن نتفق على أمر ما. أنا سأطرح سؤالا إلى الطالبات، فمن لم تأتي بالجواب فلها عقاب. واضح؟ ومن هذا عقاب؟ إلزام تسجيل الفيديو لمن لم تأتي بالجواب. واضح؟ Wadi. طيب. Jadi nanti yang tidak menjawab akan kelihatan terus nanti wajahnya. لا بأس. طيب يا حنيفة قبل أن أرى إلى وجهك أجيبي. قبل النظر إلى وجهك مات عن زوج وجد وإخوة لأم وأخت لأب هذا من صور المشاركة؟
إذا قلت نعم هذا من صور المشركة عليك أن تأتي بالبيان أو عليك حل هذه المسألة. كم للزوج، كم لجدة للأخير. يا حنيفة. سمعتي صوت يا حنيفة؟ Ini Hanifah jaringannya bagus di rumahnya. What? هل من خبر هل كانت الشبكة في قريتها جيدة ولا ضعيفة؟ يمكن الآن ضعيفة أستاذة. طيب لا بس نترك حنيفة سوف نعود إليها إن أمكن ذلك. أنت يا يولي شغل الفيديو. نعم أستاذة. شغل الفيديو. لا تستطيع. طيب خلاص أجيب يا يولي. أنا أكرر السؤال. مات عن زوج وجدة وإخوة لأم وأخت لأب. هل هذا من صور المشركة؟ ليس أستاذة. ليس. طيب كم للزوج؟ الزوج النصف، الجدة السدس، وإخوة لأم الثلث، إخوة لأب لا أخت لأب. أختا لأب. تجد لأن استدركت أنا. أخت لأب هذا عصبة؟ نعم أستاذة، لكن لا تجد هذا مال. انتبه هناك صوت سيارة. يولي عليك أن تفهم جيدا. أخت لأب هذا عصبة حتى قلت أنه يجد الباقي. لا. نعم. لا تجد شيئا. قلت آنفا أنه عصبة هكذا. أخت لأب عصبة يا أخوات؟ لا لا ليس. لا نصب. نعم يا يولي كريم. الزوج. صحيح. الإجابة صحيحة أن هذه المسألة ليس من مسائل المشركة، ولكن حصل الخطأ في حل هذه المسألة. كم لأخت لأب؟ أختا لأب لا تجد أستاذة. لماذا لا تجد؟ لأن انتهى الماء. الزوج يجد النفس، والجد السدس، وإخوة لأم الثلث. Coba ditambah 1/2, tambah 1/6, tambah 1/3. 1/2. طيب لا بس إذا نقول أن هذه المسألة ليس من مسائل المشركة. أحسنت يا يولي. يولي أنت على الخيار، إما تشغيل الفيديو أو لا. لا بأس. طيب تفضل. مثال آخر أو مسألة أخرى. فاطمة. أين فاطمة؟ نعم أستاذة.
Yang mana ini Fatimah? نعم أستاذة. طيب شغل. نعم أستاذة. طيب هذه فاطمة. أنا سامعة صوتك كل يوم. نعم أستاذة. تسميع الحفظ. Ini Fatimah yang ini ya? نعم أستاذة. ما شاء الله. أجيب يا فاطمة. مات شخص عن زوج وأم وإخوة لأم وأخوات لأب. كرر أستاذة. أكرر. مات عن زوج وأم وإخوة لأم وأخوات لأب. ليس مش ليس من صور المشركة. لماذا؟ من أستاذة. زوج أم إخوة لأم وأخوات لأب. جمع من أخوات لأب. لا أدري أستاذ. نعم صحيح ليس من مسائل المشركة، ولكن لماذا؟ لماذا لا يدخل في مسألة المشركة؟ لأن أخوة الأب. لماذا؟ ماذا بها؟ موجودة أستاذة. نعم أخوات الأب موجودة. لماذا لا يدخل في مسألة المشركة؟ طيب لا بس المهم تعرف أن هذه المسألة ليس من مسائل المشركة. يا فاطمة. ألفية أين أنت؟ ألفية. طيب يبدو أنها لا تسمع. الشبكة عندها كيف؟ في قريتها؟ أحيانا غير جيد أستاذة. جيد. أنت يا حنيفة تسمع الصوت الآن؟ يا حنيفة لك تسمع. مات عن زوج وجدة وإخوة لأم وأخ من الأب. مات عن زوج وجدة وإخوة لأم ثم الأخير أخت وأخ من الأب. هذه من صور المشركة. لأن من ضابط المشركة هو شقيق فأكثر، والموجود هنا أخت أخ. أنت يا وحيدة أستاذة أين أنت؟ في بيت أستاذة. لا شغل فيديو حتى نرى وجهك مع من؟ مع نور القرآن توفا. الكاميرا. أين أنتما؟ كيف حالكم؟ عجيب يا وحيدة. مات عن زوجة
وأم وإخوة لأم. خلاص. ليس أستاذة. لم أنتهي. مات عن زوجة وأم وإخوة لأم وشقيق فأكثر. أعيد. مات عن زوجة وأم وإخوة لأم وشقيق فأكثر. تفضلي. ليس أستاذة. طيب لماذا؟ بوجود زوجة. ومن ضابط المشاركة هو الزوج لا الزوجة. أنت يا نور القرآن. مات عن زوج وإخوة لأم وشقيق فأكثر. هل من مسائل المشاركة؟ مات عن زوج وإخوة لأم وشقيق فأكثر. زوجين. Bukan? Lima. ليس أستاذة. ليس. لماذا؟ لماذا؟ لأن لا يوجد لا يوجد ذات السدس. طيب أو جدة. Jadi bagaimana? Kan للزوج سمون. ثلث. إيش؟ الزوج إما أن يرث النصف وإما أن يرث الربع. فهنا كم له؟ ربع. لماذا ربع يا عدم فرع وارث؟ لاحظ جيدا. النصف. الزوج النصف وإخوة لأم ثلث. ثلث. فشقيق فأكثر. باقي sudah. نعم يا كرميلة. أين أنت؟ نعم أستاذة. طيب أين أنت؟ كرميلة. شغل الفيديو كرميلة. طيب أجيبي يا كرميلة. كيف حالك؟ طيب. شبكة ضعيفة. نختار غيرك. نعم يا مصفيرة. مصفيرة موجودة؟ نعم أستاذة. أجيبي. شغل الفيديو. طيب أجب عن هذا السؤال. مات عن زوج وأم وأخ لأم وشقيق فأكثر. ليس مشاركة أستاذة. ليست مشاركة. لأن يمكن تكرر السؤال أستاذة. زوج أم أخ لأم وشقيق فأكثر. ليس مشاركة لأن أخ لأم واحد وصرت هنا إخوة.
من باب عدد إخوة. هذا إذا كم نقول للزوج؟ للزوج نصف، وللأم سدس، ولإخوة لأم إخوة أخ. أو أخ لأم عفوا. كم نقول؟ إذا كانت الإخوة لأم طبعا ثلث كذلك أستاذة. لا، سدس لأم، أخ واحد سدس. أما إذا كان أكثر من واحد إخوة لأم فنؤتيهم الثلث. هنا أخ لأم لأخ واحد ففرضه سدس. فكيف فأكثر كم نؤتي لكم؟ باقي. طيب انتهى الوقت. نعم أستاذة. الجميع لعل الدور سيأتي إليكم. نكتب عند هذا الحد ونواصل درسنا في اللقاء الآتي إن شاء الله تعالى.